المنتجات الرقمية هي أفضل بيزنس في الوقت الحاضر. منتج رقمي بتعمله مرة واحدة وبتبيعه آلاف المرات، أو إنك مش لازم تعمل منتج رقمي أصلا. أنت ممكن تاخد أفليت لمنتج رقمي موجود اوريدي ومتأكد من نجاحه وتبدأ تسوق له. طرق التسويق هي اللي محتاجة تفكير، محتاجة تكنيك. لو أنت فعلا عايز تبدأ تشتغل، أنا عملت قناة شيماء سعيد مخصوص علشان أشاركك أول تجربة ليا لتسويق منتج رقمي ناجح. المنتج الرقمي بتاعي اللي أنا بسوق له، لو أنت أول مرة تشوفني، هو منتج للربح من على اليوتيوب، طرق الربح من على اليوتيوب. المنتج مش مجرد شرح لعمل قناة، ولكن هو عبارة عن إعطاء برنامج كامل ومتابعة كاملة وخطة كاملة للقناة، اللي تبدأ من الصفر لغاية 3 شهور لعمل 100 فيديو بعناوينهم والوصف والكلمات الدلالية وكل شيء. متابعة كاملة زائد متابعة 1 to 1 على مدار شهرين. تمام؟ طيب، خطتي في بيع المنتج، أنا قلت قبل كده لو احنا عملنا إعلانات لبيع المنتج هنفاجأ بمنافسة شديدة جدا، منافسة قوية من منتجات رخيصة. يعني ممكن واحد يبقى بيبيع المنتج ب5 دولار أو ب7 دولار، هو أقل جودة من عندي، لكن العميل ما يعرفش إنه أقل جودة وبالتالي بيختار المنتج الرخيص. طيب أنا أخلي العميل يشتري من عندي وما يشتريش من عند غيري، وفي نفس الوقت يستمر معايا رغم غلو المنتج وارتفاع سعره. يبقى في الحالة دي أنا لازم أعمل له توعية وأرفع وعيه وأروح كمان أبعد عن المنافسة تماما. لذلك أنا عملت هنا، استهدفت عميل ما بيفكرش إطلاقا في عمل قناة يوتيوب، وبدأت أقنعه بطرق ربح من اليوتيوب. أنا عملت كورس للمبتدئين في استخدام كانفا. وتطبيق كانفا لو ما تعرفهوش هو تطبيق رائع، فيه قوالب جاهزة وتقدر تعمل منه صور، تقدر تعمل عليه فيديوهات، تقدر تعمل عليه حاجات كتيرة جدا. ببدأ أشرح قوائم بتاعته والمهارات، وبعد كده الاستراتيجيات ازاي اقدر احقق ربح باستخدام قناة يوتيوب. وبالدليل وصلنا ان احنا بدأنا نعمل شخصيات كرتونية، ده شرحته في الكورس في الفيديو رقم 16، تقدر ترجع وتشوفه. والنهاردة ان شاء الله هنبدأ نخلي الشخصيات ديت قصة وبتتحرك وبتتكلم، وهنعمل كمان ليها هنستخدم معاها الذكاء الاصطناعي والذكاء البشري كمان. يعني هو مش الذكاء الاصطناعي بس، علشان في بعض الأدوات بتبقى غالية جدا، احنا هنتحايل شوية ونعمل نفس النتيجة ولكن ببلاش. تمام؟ احنا المرة اللي فاتت أنشأنا الشخصيات من الصفر وحركناها، النهاردة هنخليها تتكلم وفقا للقصة اللي هننشئها مع بعض النهاردة بالذكاء الاصطناعي، وهنشوف ازاي هننشئها خطوة بخطوة. كملوا معي، نبدأ شرح بإذن الله. أهلا بيكم مرة تانية في كورس كانفا تيوب، اللي هيعلمكم إن شاء الله إزاي تحققوا أرباح حقيقية وقوية من قنوات اليوتيوب باستخدام برنامج كانفا وباستخدام مهارات برنامج كانفا. الاستراتيجية بتاعت المرة دي معلش طولنا فيها شوية لأن هي فيها حاجات تركات كتيرة، لكن أرباحها مهولة زي ما شفنا في الفيديو اللي فات. والنهاردة إن شاء الله هننشئ مع بعض قصة، وهنبدأ نعمل القصة دي صوت فويس، وهنركب الفويس ده على الشخصية بتاعتنا ونخلي أي شخصية تحت إيدينا تتكلم. في حاجات هنعملها بالذكاء الاصطناعي، وفي حاجات هنشغل فيها تركاية كده لطيفة هتريحنا من الذكاء الاصطناعي الغالي والمكلف. تمام؟ لأن في ذكاء اصطناعي رائع بيدينا شغل عالي جدا، الجودة عالية جدا، ولكن مكلف وإحنا لسه ناس مبتدئين. ممكن لما نكسب فلوس نبدأ نشترك في أدوات غالية ونصرف عادي مادام ده هيدر علينا بدخل، لكن في البداية هنشتغل بالمجان. نبدأ دلوقتي. أول حاجة هنعملها هنروح لتشات GPT ونبدأ نقول له ينشئ لنا قصة. هنعمل قصة أطفال
في الوقت الحاضر، وبعد كده هنعمل قصة رعب، وكل واحدة هيبقى لها التكنيك الخاص بتاعها. هنبدأ الأول في قصة الأطفال. نعمل مثلا إيه؟ لازم لما باجي أتعامل مع تشات جي بي تي، أول حاجة أتعامل معاه كأنه طفل. ليه؟ لازم أعرفه أنا ناوية أعمل إيه واحدة واحدة. ما ينفعش أسيب حاجة للصدفة، لازم أفهمه كل حاجة. دي أول حاجة. تاني حاجة، أي حاجة مش عجباني أقدر أعدل عليها، مفيش مشكلة، بس بطريقة إن أنا أقول له لأ أنا عايزة كذا، وهنشوف دوت دلوقتي إن شاء الله. طيب، حاجة كمان، تشات جي بي تي ما بيفهمش التعبيرات المجازية. ما ينفعش أقول له بتكون حنينة، ما ينفعش. لازم أقول له يعني فريندلي مثلا، ودودة أو صديقة. ده أسلوب كلام بيغيره لأسلوب الكلام. لكن لما أقول له مثلا إيه، حاجة ملائكية، هيقوم على طول عامل لي ملاك بجناحين. ما يفهمش ان التعبيرات المجازية اللي احنا بنستخدمها، هي عنده تعبيرات مادية بيعبر عنها باسلوب مادي. تمام. فنبدأ ان شاء الله. هقول له اريد ممكن تتكلم بالعامي، يعني مثلا تقول له عايز اعمل قناة يوتيوب مثلا. بس انا ما بحبش الطريقة دي، انا بحب اتكلم باللغة العربية. هكتب على طول، بتبقى اسرع معايا. اريد عمل قناة يوتيوب، يوتيوب تعليمية للأطفال +3 مثلا، اللي هو أعلى من سن 3 سنوات، لتعليمهم الحساب. أريد الحساب عن طريق القصص. أريد عمل قصة قصيرة لتعليم العد من 1 إلى 10 على لسان الحيوانات. اكتب لي هذه القصة. هيبدأ هنا هو يكتب لي القصة اللي أنا عايزاها. طول ما في المربع بالدايرة دي معناه إن هو لسه بيكمل معي. هو هنا علمني الجمع، فأنا هقول له لأ أنا عايزة قصة العد مش الجمع. ليس هذا ما قصدت. أريد تعليم العد من 1 إلى 10. يعني أريد أن يفهم الطفل معنى العد ومعنى الأرقام من 1 إلى 10. تمام. هنشوف هو هيقول لي ايه دلوقتي. لسه في طول ما المربع والدايرة دي شغالين هو لسه بيكتب القصة.
نشوف كده. هنا الأرنب نونو قفز فرحا وقال انظروا لقد وجدت ثمرة واحدة من الجزر يمكن. في صباح يوم مشمس داخل غابة خضراء جميلة قرر أصدقاء الغابة أن يجتمعوا للعب لعبة العد. كان كل حيوان لديه شيء خاص يريد أن يشارك به. هنا الأرنب وسنجاب وعصفورة وأنفد ودب. لا كده كتير، احنا مش عايزين كده. انا هقوله ان انا عايزاهم 3 شخصيات فقط. جميل، ولكن أريد عدد الشخصيات 3 شخصيات فقط من الحيوانات، على ألا يكون بينهم حيوانات مفترسة. مش عايزة ثعلب أنا والكلام من ده. نشوف كده هيعمل لي ايه. اهو برضو في يوم مشرق في الغابة 3 أصدقاء الأرنب نونو والعصفور كوكو والسنجاب لولو للعب لعبة العد الممتعة. قرروا جمع أشياء من الطبيعة والعد معا. تمام اهو كده. أقول له جميل، ولكن أكمل القصة إلى أن تصل إلى العدد 10. هيكمل لي كده القصة لغاية لما يوصل للعدد 10. ادي الأرنب نونو والعصفور كوكو والسنجاب لولو. تمام، وصلنا لغاية دلوقتي كده، وأخيرا وصلوا للعد 10. تمام، أنا هقوله هما أرنب وعصفور وإيه تاني لسه ما خلصش. ده النشاط، احنا مش عايزين النشاط، احنا عايزين القصة بس. هنا هو عامل لي لحظة بس أشوف. هو عامل أرنب وعصفور وسنجاب، فأنا هخلي مثلا غير لي أسماء الحيوانات ليكون أرنب. الأرنب ليكون اسم الأرنب أرنوب، واسم السنجاب سنجوب، واسم وغير العصفور إلى إيه؟ نقول سنجوب سلحفاة مثلا، واسمه سلحوف. تمام كده، يبقى أنا عندي الأرنب أرنوب والسنجاب سنجوب والسلحفة اسمه سلحوف. تمام، نشوف كده. هيعيد تاني ويكتب الأسامي بالاسم اللي أنا عايزاه. الأرنب أرنوب والسنجاب سنجوب، وبعد كده السلحفة سلحوف، وهكذا. وغير كمان ده زحف بدل طار. كل حاجة زي الفل. تمام كده. كده أنا وصلت للقصة بالشكل اللي أنا عايزاه. هقول له بقى يكتب لي المشاهد. جميل، أعد كتابة القصة مع وصف كل مشهد على حدة لوحده. يلا نشوف كده. بدأ كده المشهد الأول.
تحت شجرة كبيرة وقف الأصدقاء يتبادلون الأفكار، معناها إن أنا هعمل المشهد ده في غابة وفي شجرة كبيرة. هنا الأرنب قال كذا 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 وهكذا. طيب المشهد التاني، في عشب أخضر وقفز الأرنب عليه، وجدت الثمرة مش عارفة ايه، والعد واحد. وهكذا المشهد الثالث والمشهد الرابع. كم مشهد عمل لي؟ لسه بيعمل المشاهد، لسه ما خلصش. ننتظر لغاية لما يخلص خالص. أول ما دي تتغير، الشكل ده يتغير، يبقى كده هو خلص. كده ايه، انا خلصت القصة بتاعتي بالمشاهد بتاعتي. طبعا انا مش هعمل معاكم القصة كلها، انا هعمل مشهد او مشهدين فقط بحيث يبقى الفكرة واضحة معاكم. تمام. تمام. انا هنا عندي عندي في ارنب هيتكلم، وفي سنجاب هيتكلم، وفي سلحفة هيتكلم. اول حاجة هعملها، هبدأ هنا اعمل المشاهد بتاعتي. هاجي كده على كانفا، افتح كانفا مرة تانية واختار فايل من اول وجديد نضيف كده، نبدأ على نظافة ونخلص شغلنا صح. هنختار طبعا فيديو يوتيوب. هنشوف مع بعض اول مشهد لينا. احنا عندنا هنا اول حاجة ممكن نعمل راوي يروي لنا ده، وممكن ندخل على طول في القصة ونقول ده. في الخيار ده متاح والخيار ده متاح. احنا هنا هندخل على طول في القصة. هنقول تحت شجرة كبيرة وقف الأصدقاء يتبادلون الأفكار. يبقى احنا هنعمل شجرة كبيرة هنحط فيها أرنوب وسنجوب وسلحوف مع بعض. هنيجي كده ونقول على الإليمنتس، وهناخد خلفية غابة. وهنجيب تصاميم جرافيك عشان يبقى كرتون. عندي دي شجرة وعندي دي شجرة، وعندي هنا برضو دي حلوة. هاخد ده مشهد مفتوح جميل، اقدر ان انا اكبره كده، بس ده مفتوح قوي. انا هصغر كده واخد الجزء ده كده، هو ده الجزء اللي انا هعمل فيه القصة بتاعتي. اكبر كده. تمام. اوسع الكادر كده شوية. ممكن نقرب اكتر بحيث يبقى هنا كده. تمام. كده انا عملت الصورة بتاعتي اهي. هبدأ هنا اختار الشخصيات بتاعتي. هقول ارنب. في الارنب ده لطيف حلو، لو الوانه بتتغير يبقى حلو، خليه. حتى لو الوانه مش بتتغير خليه كده. ادي الارنب. وعايزة سنجاب. نشوف كده سنجاب بيكون رسمه شبيه للأرنب شوية بحيث تبقى القصة متناغمة مع بعضها، ما تبقاش نفرة قوي. ده لطيف. نشوف ده كده. في منه كتير، نقول له عرض المزيد عشان اختار واحد يكون واقف على رجليه اكتر. ده حلو. هختار ده وهشيل ده.
وعلشان يبص للأرنب هعمل له انعكاس فليب. تمام زي الفل. هصغره كده شوية واحطه هنا كده. ده الأرنب وده السنجاب، وفاضل لي كده السلحفاة. حاجاتها كتيرة وحلوة. ناخد ده كده بالوش لطيف ونحطه هنا، بحيث ان انا ابعد الارنب ده كده شوية وده كده، وانزل ده كده شوية. تمام. وهصغر ده عشان يبقى مقاسه متناسب معاه. تمام كده انا عملت المشهد. فاضل بقى انهم يتكلموا ويقولوا الحوار. احنا هنعمل الحوار بتاع اول مشهد. هنا الأرنب هو اللي بيتكلم، بيقول: لدي فكرة رائعة، سنجمع أشياء من الطبيعة ونعدها معا. طيب ماشي. هاخد كده. أنا ممكن أقول له يكتبها لي بالعامية، وهوريكم بس بعد ما أخلص ده. هاجي كده على موقع اسمه 11 Labs. موقع شهير جدا في الأصوات، ويعتبر من أفضل المواقع بصراحة، حتى في الذكاء، يعني حتى في المدفوع. يعني أنا شفت ذكاء اصطناعي مدفوع، لا، ليفل لابس أحلى منه، وبيديك 5000 حرف فري. لحد الآن هم كانوا 10000 ونزلوهم بقوا 5000. بتعمل لوج ان لو انت موجود، او بتعمل هقول لكم على فكرة لطيفة. ليفل لابس بيديك 5000 حرف. انا باجي على موقع اسمه مهمل، اللي هو ده بيديني ايميلات وهمية، ايميلات مش حقيقية، وبستقبل عليها ايميلات. هوريكم ازاي. هنا انشاء بريد باسم عشوائي. هيوريني اعلان، مفيش مشكلة. هقفل ده. كده بقى هو مديني الايميل هيفضل معايا حوالي 45 دقيقة. انا مش محتاجة اكتر من كده. بدوس على الايميل كده كوبي، واجي على 11 لابس اعمل ساين اب، تسجيل ساين اب، حساب جديد. وهحط له الايميل، وهحط اي باسورد. لازم اقول له اي اجري. اوكي تمام. بيقول لي ان هو بعت لي ايميل على ما اذكر. المفروض بيبعت لي ايميل اهو. بفتح الايميل وباخد منه الكود ده كده. تفعيل الايميل. خلاص اقفل دي، مش عايزاها. هو كده اقول له ساين ان، كلوز. هنا هيبدأ يسألني شوية أسئلة بسيطة، بجاوب أي حاجة وبقول له نيكست. ماشي. هنقول له مثلا أي حاجة، مش مشكلة. أوكي.
هنا كده فتح لي اهو، وهتلاقيه فاتح لك 5000 صوت فقط. طيب انا هنا هجيب الجملة اللي انا عايزة اقراها بتاعت الارنب واحطها هنا. في بقى هنا اصوات، انت بتختار الصوت اللي انت عايزه، تبدأ تسمع كده الاصوات. يعني ده كده صوت. Just trust yourself, then you will know how to live. There is no greater harm than that of time wasted. طيب كل الاصوات دي مش هتنفعني لانها كلها رجالة وستات، احنا عايزين اطفال. هاجي كده على كلمة voices، هنا هيفتح لي اللايبراري بتاعت الموقع، وباجي بعمل add new voice، هيجيب لي كذا اختيار. هنزل عند library، من حقي اني اضيف في voice library اضيف لغاية 3 اصوات. بضيف ال3 اصوات، بعد كده اما اخلصهم عايزة اضيف تاني بحذف اللي انا ضفته وبعمل اضافة تانية لاصوات جديدة. هنا هقول له child، وهشوف الاصوات اللي هتطلع لي. عندي ده صوت، لا مش نافع. Evet sevgili Zaytun okurları, 14 Şubat geldi çattı. Kimine göre kapitalizmin bir oyunu, kimine göre güller, çiçekler, حلو ده، böcekler. نشوف ده كده. El profesor me preguntó que qué quería ser de mayor. ده برضو حلو. Yo le dije, quiero ser muy feliz. نشوف ده كده. În fiecare dificultate există o oportunitate. My voice is great for whiteboard presentations or documentaries. طيب ناخد كده اللي هو قبل تاني واحد ده. حلو. Evet sevgili Zaytun okurları, 14 Şubat geldi çattı. وهقول له Kimine göre add، kapitalizmin bir oyunu, kimine göre güller, çiçekler, böcekler, pırlanta yüzükler. وهقول له use، هستخدمه اهو نزل لي هنا. تمام. واقول له generate، اشوف كده. سنجمع أشياء من الطبيعة ونعدها معا. هل عندي فكرة رائعة؟ سنجمع أشياء من الطبيعة ونعدها معا. طيب انا عندي هنا بيقراها غلط، فانا هقول لتشات جي بي تي شكل لي الجملة دي. اريد ضبط الجملة بالتشكيل. الجمل بقى ونشوف كده. هو بدأ يحط لي كله بالتشكيل اهو. احنا هنسيبه هو يشكل براحته، وهناخد احنا الجملة اللي احنا عايزينها. يشكل هو بقى ايه على مهله. نروح كده على 11 labs ونغير الجملة، نحط الجملة دي ونشوف كده. لدي فكرة رائعة، سنجمع أشياء من الطبيعة ونعدها معا. كده رائع. اعمل تحميل من هنا، وهاخد دي كده وافتح الفايل، وهروح على كانفا واعمل تحميل للصوت. هعمل صوتيات واقول له تحميل. هيفتح لي كده الجهاز بتاعي، واختار الفايل اللي انا عايزاه واقول له اوبن. هيبدأ يحمل لي كده، يعمل لي شكل البوتر اهو. بدأ يحمل اهو، عشان الفايل صغير هيحمل على طول.
وبنزل كده اهو. وعلشان هو 6 ثواني بوسع الفيديو شوية علشان الصوت كله يظهر، او الصوت ظهر معايا بخليه كده تمام. ممكن ادي مساحة كده عشان يبان ان هو لسه في البداية. انا دلوقتي عايزة اخلي الارنب ده يتكلم. هاجي اعمل على البق اغطيه، هنقول له هنا مربع على الاليمنتس، معلش ايوه مربع مربع، وهاخد مربع زي ده كده واحطه على بق الارنب كده بحيث اني اغطيه. وهديله لون نفس لون الشخصية، فهاخد دي واخد لون الوش بتاعه كده، واصبح كده انا خبيت البق بتاعه ما عادش موجود. اوسع بس الكادر كده شوية تمام كده، البق ما عادش موجود. اجمعهم مع بعض عشان ما يتحركوش تمام. انا دلوقتي قبل ما اجمع وقبل ما اعمل حاجة عايزة احط بق هنا بيتكلم. البق اللي بيتكلم ده هجيبه منين؟ هروح كده على اليوتيوب وهاجي هنا اقوم عاملة سيرش بماوث لابسين جرين سكرين اللي هو ده. هيديني افواه كتيرة بتتكلم، وده اللي احنا هنستخدمه كنوع من الهروب من الذكاء الاصطناعي الغالي التكلفة للشخصية اللي بتتكلم. في ده اقدر استخدمه، في عندي الفم ده اهو، دي طريقة كلامه. وفي ده في كتير، ممكن تختار اللي انت عايزه. في ده لطيف، تمام. انا مثلا هختار ده. هو ده اللي انا عايزاه. هاجي هنا قبل كلمة يوتيوب في اليو ار ال من فوق، بعد النقطة وقبل الواي بتاعت يوتيوب، وبكتب دبل اس وادوس له انتر. بيفتح لي على طول الموقع دوت على الفيديو، وبقول له داونلود وبختار من هنا الجودة اللي انا عايزاها. بيفتح لي اعلان، بقفل الاعلان وبعد كده بيطلع لي الشاشة دي، بقوم دايسة عليها كده اهو. هنا حمل اهو. باجي كده على كانفا تاني اقوم محملة فيديو، تحميل، وانزل الفيديو بتاعي كده احمله عندي على كانفا. هيبدأ يحمل هنا، يعمل لي علامة الووتر، هيحمل على طول لان الفيديو صغير. اقوم عامله له اضافة. ده الفيديو بعمل له، بدخل كده على الشفايف، مش عايزة الازيد ده. ارجع بس عشان اشوف الشاشة صغيرة. شوف كده
تمام، واعمل له تعديل وازيل الخلفية كده. هو شال لي الخلفية اهو، بص مفيش اي تأثير من شيل الخلفية تقريبا. بقوم مصغراه كده اهو، واجي هنا اظبط مقاسه على الوش، اكبر كده حبة علشان ابقى شايفة. لسه كبير قوي، اصغره سنة واوسطنه. كبير برضو. تمام كده كويس. باجي بقى على الأرنب نفسه، أعمل له الحركة، أصغر كده عشان أعمل الحركة وأنا شايفاها. أجي أطلعه من هنا كده وأضيف حركة. أرجع الحركة اللي أنا كنت عاملاها. إيه ده؟ طار. أيوه، كله تم. لو جيت كده وشغلته تمام، أقوم شايلة دول كده مع بعض وحطاهم مكان ما هو هيكون السايز يتحركوا مع بعض. الأول أجمعهم عشان يبقى حركتهم سهلة مع بعض. التاني ترفع لفوق سنة. تمام، يبقى أنا هاجي على العنصر ده وأعمل له تايم، أعمل عليه كليك كده وإضافة التوقيت أنا هخليه يبدأ مع الكلام أو مع، نشوف كده ونسمع. لدي فكرة رائعة، سنجمع أشياء من الطبيعة ونعدها معا. تمام، عشان ما اطولش في الجزئية ديت نبدأ في القصة الجديدة اللي هي قصة رعب، وهنعملها المرة دي باللغة الإنجليزية، وموضوعها في اللغة بينطبق برضو على قصة الأطفال. يعني أنا لو جيت على تشات جي بي تي تاني هنا، ممكن أجي هنا وأقول له كتابة القصة باللغة الإنجليزية. تمام، هيعيد لي هنا كتابة القصة باللغة الإنجليزية بنفس الطريقة، بنفس القصة، بنفس كل حاجة كده. عدها لي بنفس القصة، بنفس الطريقة، بنفس الأسامي، بنفس كل حاجة، ولكن باللغة الإنجليزية. لو انت عايز تغير الأسامي، تغير أي حاجة براحتك خالص. تمام. طيب هنيجي نعمل تشات جديدة من تشات، وهقول له مثلا اكتب لي باللغة الإنجليزية قصة رعب تصلح لاحتفالات رأس السنة في أمريكا مثلا. أنا عايزة القناة بتاعتي توجه للشعب الأمريكي، وبالتالي أنا هعملها لأمريكا، فأنا هقول له اعملها لاحتفالات رأس السنة في أمريكا وبلغة أمريكية تناسب الثقافة الأمريكية، مستخدما مثلا أحد شخصيات
الرعب المعروفة. تمام كده. هيبدأ هنا يكتب لي القصة اهو، كتبها لي باللغة الإنجليزية. ما بدوسش ستوب خالص، بسيبه يخلص للآخر خالص. تمام. دي كده القصة. فهقول له أعد صياغة القصة بالمشاهد مع عمل برومبوت لكل مشهد. وبرومبوت ده اللي هو بيبقى عبارة عن وصف كده لصورة المشهد، بتستخدمها لما تبقى عايز تولد صورة من الذكاء الاصطناعي. أعد صياغة القصة بالمشاهد مع عمل برومبوت لكل مشهد. هيبدأ يقسم لي المشاهد ويعمل لي. تمام كده. هو عمل لي القصة عبارة عن 7 مشاهد، كل مشهد برومبوت بتاعه هو ده. هقول له ترجم لي القصة. اهو بدأ هنا يترجم لي القصة عشان انا اعرف ايه هي القصة اللي شغالة. تمام. هاجي اخد كده القصة كلها، اخدها كلها كوبي، واروح على ليفل لابس، اجي على فويس، في هنا حد بحرف الاي صوته رائع في تقريبا إلي ده. إلي. تقريبا إيثن. أيوة هو ده. اختار ده، اقول له يوز. ده موجود في الفويس العادي مش في اللايبراري، فبالتالي انا مش محتاجة اضيفه. اعمل له يوز واشيل ده انا مش عايزاه، واضيف النص. طريقة اني اعمل جنريت للنص كله هي سهلة. ان هي ده هو هنا مديني 10,000 حرف، كويس قوي. مديني 10,000، كان جاله وقت بقى يدي 5,000 بس. المهم دلوقتي انا عندي الطريقة دي حلوة في ان بخلص بسرعة. بطلع الفويس كله مرة واحدة ورا بعض. لكن وحشة في انه مرات بيسرع، بيبطأ، ما بيبقاش ماشي بانتظام. فعشان كده هشتغل فقرة فقرة كده، واقول له جنريت الفقرة دي مثلا. سامعين الصوت حلو قوي. اعللكوا الصوت شوية عشان تسمعوا اكتر. تمام. اعمل له داونلود واجي على كانفا اعمل له ابلود. الاول اجي على فيديو، اعمل ملف فيديو جديد واعمل له هنا تحميل في صوتيات من الجهاز. اقول له على ما يحمل هروح اعمل المشهد الاول في موقع اسمه ليناردو. لإنشاء الصور بالذكاء الاصطناعي.
هو ده ليناردو اي اي. افتحه كده وبقول له get start. طبعا ليك الحرية انك تدخل بإيميل الجيميل او بإيميل وهمي من مهمل. انا بدخل بإيميل من مهمل كده، اي ايميل، بحيث ان هو بيديك لما بتدخل بيديك حوالي 20 نقطة او 80 نقطة مش فاكرة، هنشوف مع بعض. كل يوم 150 توكن، دي بتديني الحق ان انا اعمل صور على حسب النموذج اللي انا بختاره. بيبدأ هنا يديني الكوين بتاعتي قد ايه. تمام، هقول له image create. بحط هنا البرومبت اللي كاتبهولي تشات جي بي تي ويبدأ يعمل لي كرييت للصورة. هاجي كده على تشات جي بي تي واجي على البرومبت بتاع المشهد الاول واخده كده كوبي، واروح على دافنشي. بختار اول حاجة بنور دي، وباجي هنا بكتب له البرومبت بتاعي بيست. هي هي هيخصم مني 12 توكن، وهيعمل لي 4 صور. وبختار من هنا المقاس اللي انا عايزاه، فانا هختار المقاس ده مثلا. انا واحد بتاع اليوتيوب مش لاقيه بتاع اليوتيوب انا. اهو ده بتاع اليوتيوب، ده كده بتاع اليوتيوب. زود هنا الجنريت علشان غيرت المقاس، واقول له جنريت. هيبدأ يعمل لي 4 صور. استنى لغاية لما يخلصهم. اوكي، دي صورة ودي صورة ودي صورة ودي صورة. اختار الصورة اللي تعجبني. هاجي على الصورة اللي انا عايزة احملها، بحملها من هنا كده. باجي على كانفا، باجي على ابلود، وبعمل صور تحميل صورة اللي لسه نازلة. بطول الشريحة بتاعتي زي ما انا عايزة، بحيث ان انا عايزة اقصرها بعد كده اقصرها. هي كده نعملها دقيقة مثلا. ماشي كده الصورة اهي. بضيفها وبظبط مقاسها عندي اهي. تمام، وببدأ اضيف الصوت. بيحمل، واضيف الصوت كده وابدأ اسمعه. It was December 31st, a chilly New Year's Eve in the small town of Frost Hollow. طيب انا عايزة ادي حركة للصورة. بضيف لها حركة كده، هخليها زوم. ايوه، بس انا هكبرها عن ما هي عليه بحيث ان الزوم يبقى. لا انا عايزاها للخارج. تمام كده، نشوف. It was December 31st, a chilly New Year's Eve in the small town of Frost Hollow, nestled deep in the mountains of Vermont. Snow blanket. ممكن هنا اضيف بقى ايه،
elements مثلا، نعمل خفيفيش. على حسب القصة بقى، انا بقى هنا بألف، انت تقرا القصة كده بتأني وتشوف ايه العناصر اللي انت عايز تضيفها. وهعملها هنا متحركة، عناصر متحركة. اقول له تصميم جرافيك. نشوف كده فيديوهات، اشيل منها الخلفية. اها، اوكي دي كده. اقول له تعديل، ازالة الخلفية. تمام. وهقول له اضافة تايم. هنا كده مثلا. وهقول له في العناصر عايزة صوت طيران. انا عايزة صوتيات او اوديوز على حسب ما انت شغال عربي ولا انجليزي. نسمع ده كده. دي اصوات هنخليها طيور، تطير. نسمع كده. ده صوت يعتبر جيد. نشوف كده يمكن صوت افضل منه. طيب للسرعة هختار ده، احط كده. واحطه مرة تانية بحيث يفرق بس في البداية والنهاية، بحيث انه كأنه بيكتر ويرجع تاني يقل. وهحط هنا مثلا ده صوت حلو، اضيفه هنا كده. ده صوت جيد، اضيفه كده حتى يزيد الجو شوية رعب. وممكن اضيف من اول الفيديو صوت موسيقى مخيفة شوية. دي جيدة اهي كده. واوطي الصوت بتاعها شوية. تمام. ادي كده بلاي بقى. It was December 31st, a chilly New Year's Eve in the small town of Frost Hollow, nestled deep in the mountains of Vermont. Snow blanketed the ground, reflecting the colorful glow of holiday lights still hanging from houses. تمام Most of the town كده انا عملت تأثيرات وعملت اضافات. وممكن اعمل صوت الجرس لان هو في جزئية كده فيها صوت جرس. اقول له جرس. لا احنا عايزين 200 اجمل حاجة كده زي جرس الكنيسة. ايوه ده كده حلو. اضيفه هنا كده.
وبالتالي نبدأ نسمع. أزيد بس شدة الصوت بتاع الموسيقى عشان تبان شوية، بس كده. يلا نبدأ تاني. Lights still hanging from houses. Most of the town was gathered at the community center. تمام. أكبر الشاشة ليكوا عشان تشوفوا الفيديو. نشوف كده نسمع. It was December 31st, a chilly New Year's Eve in the small town of Frost Hollow, nestled deep in the mountains of Vermont. Snow blanketed the ground, reflecting the colorful glow of holiday lights still hanging from houses. Most of the town was gathered at the community center, celebrating the end of the year with laughter, dancing, and the تمام. اوريكم برومبوت تاني علشان تعرف اختلاف المشاهد. انت بقى بتختار مع نفسك. وقف ده وارجع لتشات جي بي تي، هاخد مشهد تاني. يعني نشوف كده الصوت فوق الدرج، هيبقى جوه البيت بقى ولا ايه؟ واروح على دافنشي، اطلع فوق واغير البرومبت واحط برومبت تاني واقول له جنريت، وهيخصم مني برضو 14 توكن، واستنى لغاية لما يعمل لي ال4 صور. تمام. بختار الصورة اللي تعجبني، ولو ما فيش ولا صورة عجبتني اقول له جنريت مرة تانية، هيعمل لي صور مختلفة. ودي الصور بتاعتي بتفضل معايا على حسب الحساب بتاعي، بتفضل معايا. هنا اداني صور تانية واقدر استخدمها، واقدر اقول لي تشات جي بي تي اديني برومبت تاني، انا مش عاجبني البرومبت دوت، اقول له لا انت كتبت لي البرومبت بتاع المشهد رقم 3 انا عايز اغيره، بيغيره لي. تمام كده. انا عملت قصة سواء بالعربي سواء بالانجليزي، سواء لو انت عايزها هندي حتى بتختار اللغة اللي انت عايزها وبتقول لتشات جي بي تي يكتبها لك وفقا للدولة اللي انت عايز تستهدفها. مفيش داعي ابدا انك تغير الدولة من اليوتيوب، ودي هنقولها بعد كده في ازاي تعمل قناة يوتيوب ناجحة وعليها مشاهدات وتحقق عليها مشاهدات وارباح بسرعة. تمام كده. انا خلصت معاكم طريقة عمل القصة. كانت معاكم شيماء سعيد. نتقابل الفيديو الجاي في استراتيجية جديدة ان شاء الله هتعجبكم جدا واسهل من ديت بكتير. خلوكم معايا حبايبي على قناتي، قناة شيماء سعيد. معلش طولت عليكم الفيديو ده جدا جدا، بس انا كنت عايزة اغطي كل شيء في الاستراتيجية ديت. هي هتعتبر اطول استراتيجية، الاستراتيجيات اللي بعد كده اسهل منها لان امورها واضحة وما فيهاش اختيارات كتير زي عمل القصص، لان القصص مجال واسع جدا، في تعليمي وفي اطفال، في روايات، في رعب، في حاجات كتيرة. ونتقابل ان شاء الله الفيديو الجاي. كانت معاكم شيماء سعيد، مع السلامة.